مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. غادي ديك الحلقه، هذيك الدخلة اللي الناس كتفرجوا الدحيح، اللقطة اللي الدخلة كيدير شحال هذيك الدخلة مسطيه. الدراري، الحلقة ديال اليوم story time، story time اللاصق. كيفاش انا خدمت اول مره، كيفاش لقيت اول خدمة اللي من تماك بدات المسيرة ديالي. وهاد story time راه فيها بزاف ديال ال insights، فيها بزاف ديال اللعيبات اللي غنعطيكم، اللي غهز طبق شي اللي غنقول غتهز غنطبق. وغنقول لكم انا واحد القضية راه، وبغيت نحيد واحد الفكره، بغيت نحيد واحد الفكرة ديال بنادم، حيت انا قريت في la fac الدراري، قريت في la fac، عندي ماستر في la fac. وهذا الشيء حيت قراو معايا بزاف ديال الناس تيقول لك لا وانا قريت في la fac والدبلوم ديالي وانا وكذا، وكاين الاخرين ما كاينش الهضره، ما كايناش، ما كايناش. اولا الدبلوم ديال la fac من اقوى les diplômes اللي كاينين، وكتكمل دكتوراه الى اخره، mais حتى les écoles الاخرين. mais عقلوا على هاد اللعيبة هادي، valorisez الدبلوم ديالكم، valorisez ال formation ديالكم. وهاد اللعيبات هادي كتقرا في la fac، ما كتقراش في la fac، كتقرا في اي école، غتطبق هادشي اللي غنقول لك. هذا c'est international. هاد اللعيبات اللي غندوي عليهم ماشي في المغرب ولا ماشي المغرب، العالم كامل، العالم كامل. غتلقى خدمة سالينه بق غتمشي غتخدم. ما غنقولش غتلقاها في البلاصة ضربت لصقات، ولكن غتسهل عليك انك تلقى خدمة بواحد الطريقة خيالية وغتبع هذاك الشيء. حيت هادشي اللي غنعاود لكم راه كيفاش لقيت خدمة من شي نهار اللي سوتنيت فيه، كيفاش من قبل بشوية درت واحد اللعيبات قبل، mais طن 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 وانا كنقرا. وماشي مشكل واخا تكون مثلا وانت كتقرا ما درتيش هاد اللعيبات اللي كنت كندير، mais راه الريمونتادا كاينه، في اي لحظة تقدر ت récupérer الا تبعتي هاد اللعيبات هادو. وانا نقول لكم واحد القضيه، انا خصوصا الناس اللي تيكونوا مثلا سوتناو وكيقلبوا كيدوزوا بزاف ديال les entretiens، و tellement شوف كدوز بزاف ديال les entretiens، كيدوزوا مزيان، ما كيدوزوش مزيان، وما كيعيطوش لك، تيكون داك ماشي rejection، bon rejection ماشي direct، يقول صافي غنعيطوا لك اللعيبات، ما كيعاودوش يعيطوا لك. انت اش كتقول؟ راه واقيلا واحد النهار ما عيطوش لي، كتلعب في راسك، كتقول واقيلا بقى بحال هكا، بقى ندفع وواقيلا ما عيطوش لي. هذه الاولى. ال plan الثاني، parfois l'effort اللي كيجيب لك الله راه effort ماشي هو l'effort nécessaire. كتجي انت مثلا راخيها كاع كتسول كتدفع شويه، لا، خاص un effort بلا ما تمل. اللي ديرو اليوم ديرو غدا، اللي ديرو اليوم غديرو غدا، وما تملش وتفرج واش ما تلقاش. شوف، trust the process، خلي الامور غاده، شوف العجلة كدور، دير داك الشيء اللي خاصك دير. ولكن كاين شي لعيبات intelligemment خاصك تخدم عليهم. راه les compétences بوحدهم ما كافيينش، راه خاصك تخدم على les compétences، le savoir-être، soft skills وال networking. هادي ركز عليها مزيان حيت جاية في هذا ال plan هذا، جاية في هذا ال plan. اول حاجة بالنسبة للناس اللي باقيين كيقراو، الناس اللي باقيين كيقراو، نصيحة سهله: ال parascolaire، le parascolaire. وملي كندوي على ال parascolaire راه لعلك ترضى، راه Enactus، GLM، AIESEC وقس على ذلك هادشي. اما زعما الا كنتي كتقرا مثلا في l'ENCG ولا شي لعيبه، راه les clubs راه لعلك ترضى، راه club INSEC، club دخل لو حبذا. تقدر كل واحد l'orientation ديالو، بغيتي تدخل tout ce qui est artistique، بغيتي دير l'entrepreneuriat social، شوف كاين ما يدار. الدراري ملي تكونوا في l'établissement ديالكم، سواء في la fac، سواء في l'ENCG، سواء في l'FST، سواء ما عرفت فين كتقرا، ويبان لك واحد stand، انا كندوي على بنادم اللي سواء كنتي première année ماشي première année، كيبان لك واحد stand كيكونوا في البداية ديال العام ديال ال recrutement، سير اخويا اكتشف، سير اكتشف، ما كاش خاسر، دخل شوف. علاش؟ راه ملي كتدخل les clubs généralement، خصوصا هادو، انا ك recommandation personnelle ديالي غن recommander Enactus وغن recommander AIESEC وغن recommander GLM. انا حيت دزت منهم. انا كندوي على وقتي دابا، ما عرفتش كيفاش غادا الامور، mais انا par recommandation بعدا الصراحة ثلاثة باقي متبعهم انا في les réseaux sociaux، محركين، باقي محركين، دوك الامور حلاوه. الا دخلتي ليهم نسى l'entrepreneuriat social، غتعلم شنو هي l'entrepreneuriat social، les business model canvas، les كيفاش ت gérer ال meeting، le dossier sponsoring، غيولي عندك واحد ال network وتبقى كتقرا. دابا انت دابا خصك تعرف واحد القضيه، دابا هاد les compétitions اللي كيداروا هادو، خصوصا هاد الثلاثة اللي قلت لكم، Enactus، GLM و AIESEC، راه عندهم بزاف ديال les sponsors، عندهم بزاف ديال même في l'événement هادوك ال jury اللي كيجيبوا هذا الريوس كبار. انت باقي كتقرا وكتبيع راسك، كت créer واحد ال brand ديالك وانت باقي كتقرا، انت باقي كتقرا وراك بلا راه كنصور واحد الفيديو، ما نحيدهاش دي في المونتاج، الله يخليها. انت باقي كتقرا وكتبيع راسك من غير les compétences اللي كيوليو عندك. تخيل نتايا deuxième année ولا première année وفي ال compétition nationale par exemple ديال Enactus كت présenter un projet قدام واحد ال jury. اولا بعدا ها انت la présentation اللي جيت à l'aise، كدوي normal قدام ما عرفت شنو. Bien sûr la présentation غتكون كت préparer ليها، غت répéter، غدير بزاف ديال الحوايج باش انك ت présenter مزيان، غيسولوك des questions غتجاوب عليهم. هاد les compétences هادو اللي كيترباو راه كيتشراو بالفلوس. راه الا مشيتي le marché du travail، وقعت ليا حيت انا فاش خدمت لقيت عندي شي حوايج اللي ما عندش الناس اللي ربما قدم، اللي كانوا ديك الساعات à l'époque قدم مني انا في الخدمه. انا ديك الساعة public speaking، اللعيبات، les réunions، هذا داكشي درتو دوزتو انا سنين كندوز فيه في la fac، سنين وحنا كنديروا هذا الشيء، alors كنت statut étudiant ديك الساعات. كتدخل marché travail كتجي هادشي ساهل، même les entretiens. قسما بالله الا بسبب هذا الشيء ديال parascolaire الا دوزت بزاف بزاف ديال les entretiens وكلهم كانوا كيدوزو مزيان. على الاقل ما عمري ما تستريسيت في شي واحد، ماشي حيت انا واعر، ودوزت stage stress ودوزناه في لعيبات اخرين ودوزناه. تا مصاوب dossier sponsoring، كتقلب عليه، كتقفقف، كتلاقى، مع الوقت مع la pratique كتولي عندك ديك la confiance en soi. وخصوصا ديك à l'époque كانوا كيديروا les hackathons، les compétitions ديال Startup Weekend. هاد compétition tout simplement كتكون عندك فكرة ديال شي مشروع، كتمشي كت présenter ها الا وعندك week-end، عندك الجمعه، السبت والحد، خاصك تصاوب un prototype ديال هذيك l'idée ولا ديال هذاك ال projet، ت présenter ها قدام واحد ال jury. وديك الساعات لا هذيك l'équipe اللي كيربح كياخذ l'accompagnement، كياخذ واحد ال financement الى اخره، وكيشدوا ديك l'idée وكيرجعوها للواقع. هادشي باقي كيدار، je pense باقي كيدار. عار انا شحال اللي ما بانتش شي لعيبة بحال هكا، mais هادشي باقي كيدار. هاد اللعيبات هادو انا Startup Weekend راه عرفت بزاف ديال الناس. خاصكم تعرفوا واحد القضيه، le réseau، نسى عليا la notion ديال باك صاحبي، ما داويش على باك صاحبي، mais le networking ضروري. هاد le réseau انا بنيتو وانا كنقرا، حيت هادوك اللي كيكونوا صحابك ومعاك وتلاقي شي في compétition، هذا غدا ولا بعد غدا واحد كيجر الاخر صاحبك. وانا القصة ديالي راه في هذا الاطار وانا غنرجع لها، my story في هذا ال plan هذا ديال كيفاش a friend of mine عرفتو، dédicace ليه محمد، راه عارف راسو، عرفتو في هذا le cadre هذا. حتى هو كان ديك الساعة في ال GLM وانا في ال parascolaire وهذا، وبقينا صحاب، تعاشرنا من ما عرفت 2012 ولا ما عرفت شنو هو، وت recommand يت بيه، هو اللي recommand اني في 2019. تخيل انت واحد عرفتيه في 2012 غير recommand يك في 2019. واش فهمتوا الفكره؟ الناس اللي كيقراو دخلوا ال parascolaire، ال parascolaire غتدخلوا ليه راه خدام، راه هو اللي كتبني به ال réseau. كتكون كتعرف les grands، les responsables الكبار كتعرفهم ديك الساعات، وكتعرف كصحابك والناس اللي بحالك بحالهم اللي تا هما غدا ولا بعد غدا اللي سبق كيجر صاحبه. Idéalement زعما في الصورة العامه، ما كنقولش زعما كاع اللي، ولكن راه كتعرف بزاف ديال الناس اللي كتقرب لهم، كيولوا صحابك وهذا، وكدوز ديك الساعة دوزتو قرايه، دوزتو، فاك بنادم ما كينساكش. ال plan الثاني، les événements اللي عندهم علاقه بالتخصص ديالكم. بمعنى انا كنت marketing ياك، انا اي événement à l'époque في المغرب عنده علاقة ب la com، عنده علاقة بال digital، وجا دابا ماشي عنده علاقة بال marketing، عنده علاقة ب l'entrepreneuriat، عنده علاقة فين كان يقدر انا يوصل لي l'objectif ديالي ديال انني نخدم في ذاك ال domaine اللي انا باغي نخدم فيه، ما كنعطلوش. اللي فابور فابور كنمشي ليه، اللي payant وانا قدرت نخلص راه نخلص، اللي ما قدرتش نخلص راه الغالب الله، ولكن هادوك اللي نقدر نمشي لهم راه غنمشي لهم. Les événements الدراري، même les événements اللي كيداروا في البلاصة اللي نتوما كتقراو فيها، سيروا لهم، سير و participer وشارك و contribuer وهز وسول، ماشي مشكل. ما لقيتي ما تسول، المرة الجاية غتسول، غتعرف شنو تسول. ملي يسالي l'événement كيكون ديك الساعة البوفي ولا كتكون واحد الوقيته ديال networking، سير وتعرف على الناس وهذا الشيء. لا ما لقيتيش ما تقول، عطي un feedback. سير مثلا عند دوك les intervenants، قول ليه الا شوف feedback يكون honest، ماشي تمشي تطلقها. الا عجبك l'événement سير bonjour هذا، merci beaucoup pour هاد l'événement، راه عجبتني هاد l'idée، حتى واخا ما تكون ما متفقش، وانا ما متفقش مع هاد l'idée parce que كنشوفها بحال هكا، هو يكون واحد l'échange زوين ديال اللعيبات وبنادم كتماركا عنده بحال هكا. حيت ماشي باش نقول لك راه صاحبي، راه ماشي كاع les étudiants كيديروا هاد الشيء. راه قراو معانا صاحبي، بنادم راه ما على بالوش بهاد التخربيق، راه ما على بالوش. وهادوك اللي على، اقسم لكم يمينا الا كاع اللي قراو معايا، الا ما خفت نكذب، بواحد نسبه 90 حتى 99% اللي كانوا في ال parascolaire وكيديروا هذا الشيء، الا تا واحد، الا كاع اللي كنعرف بعدا خدامين، مشاو مزيان، ماشي خدامين، مشاو موت مزيان، des postes زوينين، des salaires واعرين. راه العيان فيهم راه دابا راه à l'époque العيان فيهم à l'époque بدا بواحد 9000. بنادم غادي موت مزيان، salaires زوينين، لعيبات. علاش؟ عندك formation académique bac plus 5. وجمعتي واحد le réseau، حيت الدراري خصكم تعرفوا واحد القضيه، راه في ال marché du travail راه كاين le marché visible et le marché invisible. هذه خصكم تعرفوها، قلبوا عليها. le marché visible هما les offres اللي كتشوف اخويا، les offres اللي كتشوف en ligne، راه طالبين طن، هذاك c'est un marché visible، راه كتدفع. le marché invisible parfois كيدوز اخويا بال recommandation. انا عندي un besoin، هذاك الوقت اللي غنضيع ديال ندير appel d'offres، appel candidature، ونديرها en ligne ونتسنى وهذا، c'est tout un processus. كتكون بيناتنا خويا الدراري، راه عندنا le besoin في هاد le poste، واش كتعرفوا شي واحد اللي مع هاد le poste، un profil اللي حنا كنقلبوا عليه؟ كيجبنا كيقول لك راه كنعرف الدري، كنعرف هذا راه خدام هنا ولا يلاه تخرج ولا هادي ولا هادي، واجي اخويا راه نجي نقلبوا عليه، اجي نشوفوا، راه داك ال CV، راه نديروا ليه entretien، نعرفوا هاد السيد واش مزيان ولا لا. هذا c'est le marché invisible. le marché invisible، c'est le network. الا بغيتي تكون انت visible في le marché invisible، خاصك توسع le network ديالك، le réseau. انت ماشي انت مثلا développement informatique وغتمشي ل des événements عندهم علاقة ب la finance، تقدر، ولكن لو حبذا تمشي les événements اللي عندهم علاقة ب développement informatique والمشتقات ديال هذاك الشيء اللي غيسهلوا عليك انت l'intégration، غيسهلوا عليك انك تلقى الخدمة الاولى ديالك. هذه الاولى، les événements، le réseau، sans faute. هادشي هذا ما كاينش. شوف، الا بغيتي تخدم وتخدم poste واعر وتبدا مزيان في la carrière ديالك، c'est ça le processus، باش نكونوا clairs. الا بغيتي دير هادشي توزرك اخويا، دفع دفع وتسنى، راه غتجيك، راه ماشي ما غتجيك، ولكن راه كتلعب راه كتلعب مع الزهر، كتلعب انها تقدر غتعطل عليك. الا كنتي نتايا غا déclencher مثلا ولا غتلقى الخدمة الاولى ديالك في 3 mois بهاد الشيء اللي كنقول لكم وما درتيش، راه غتلقى تقدر تلقى على عام، تقدر تلقى على عامين، تقدر تلقاها في نهارك، ما كنقولش. ولكن حنا ما غنشوفوش ديك ال minorité، حنا كنشوفوا la majorité، كنشوفوا، ما كنشوفوش واحد ال probabilité ديال واحد الناس، OK، راه ما داروش هذا الشيء ولقاو دغيا. ما كندويش على هادو، كندوي على في la moyenne ولا ال majorité ديال les cas اشنو كاينين. حنا ما كتعرفش راسك انت واش الزهر غيكون عندك، ما غيكونش عندك، الى اخره. انت كدير اللي عليك، واللي عليك راه هو هذا. اللي عليك اخويا هو le réseau. انت كتقرا، واخا تكون تقول OK انا راه تخرجت وهذا الشيء مشى عليا الحال، كان خصني ندير وانا كنقرا، لا. وانت دابا حيت انا جايك الهضرة en parallèle مع هذا الشيء، les réseaux sociaux، LinkedIn، brand ديال راسك اخويا، créer ال personal brand ديالك في LinkedIn. انت اخويا marketeur، غتلوح des posts عندهم علاقة ب marketing، المشتقات ديالو وكاع داكشي اللي داير به، غتقول الراي ديالك، غتكون actif في LinkedIn، غت partager l'actualité، غدير la création de contenu، غت commenter على الناس اللي انت متبعهم اللي كيديروا هذا الشيء، ملي يلوحوا un post ولا هذا غتفاعل معاهم، غت engager معاهم، غتكون interactif، غت follower كاع. مثلا نعطيك exemple، مثلا في la com، اول حاجة بعدا les agences de com المعروفين او الغير معروفين، الصغار ولا كبار، غن follower يو كاملين في LinkedIn، وغن follower كاع les directeurs، وغن follower كاع اللي في ال ressources humaines، وغن follower كاع اللي probablement لا خدمت معاهم غيكون هو ال N+1 ديالي. غن follow كاع الناس اللي تماك في شي agence de com، غن follower يهم. غندوز les structures الكبار، غندوز la partie marketing، ressources humaines، غن follower داكشي كامل وبقى حاضي. اول حاجة ملي كدير هاد l'information كتقرب عندك، غدا ولا بعد كاين un besoin كيطلع لك، انت م follower هاد الناس، وكون interactif وال commenter الا لاحو شي لعيبه. علاش كتبقى تبان، كتكون actif، غدا ولا بعد غدا بنادم كيقلب في LinkedIn تيقول لك ها هذا السيد هذا راه actif، هادي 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 هادي. وانت bien sûr مرة مرة كتلوح، الا كنتي كتقلب bien sûr كتقول لهم انا راه اشنو كندير الى اخره، راه كنقلب على خدمه، راه وكدير ال CV ديالك، كدير description. هادشي راه ما غاديش نوحلو فيه دابا spécialement، دابا مع l'AI ساهل دير description حنينه و portfolio ديالك من غير ال CV. صاوب un portfolio، وال portfolio دير فيه اي خدمة درتيها، حيت هنا نرجعوا، حيت ال portfolio خصك تعمرو. بحال مثلا انا في le cas ديالي، منين ساليت، ملي كنت soutenir ولا كنقلب على خدمه، كنت كنخدم en freelance. كيفاش توليت كنخدم en freelance؟ كنت كندير صناعة المحتوى، كنت كندير واحد les vidéos animées، بنادم شاف داك الشيء عجبو، بدا كي contacter ني، بديت كنخدم معاهم des projets en freelance. انا في داك ال freelance ال portfolio عمرته كاع les projets اللي خدمت قبل ما نلقى الخدمة الاولى ديالي، وهادشي عاوني باش لقيت الخدمة الاولى ديالي، حيت داك الدري فاش recommanda ني راه ما recommanda نيش على الخاوي، راه عطاهم portfolio، عطاهم dossier مقدر، قال لهم شو هذا اش كيعرف يدير. انا زعما قبل ما نقول لكم l'entretien كيفاش داز، فاش دوزتو قال لي خويا داكشي كدير هنا ديرو لنا هنا، صافي سلام. هنا les compétences، اي compétence عندها علاقة بال domaine ديالك maîtriser ها. كاين des compétences، bien sûr les langues ما غندويش عليهم، spécialement l'anglais. English is so important، ما كاينش الغلط في هذا ال plan. ال plan الثاني، ديك les compétences عندهم علاقة بك انت ك personne، savoir-être، gestion de stress، gestion de conflit، travail en équipe، compétences في your social skills. هادشي كامل développement personnel ديالك تخدم عليه. ما تنساش راه غدا ولا بعد غدا خاصك غتخدم مع ناس وهذا، وما صافي ما تبقاش انت تكون impulsif و spontané وترياجي كيما قال لك مخك. راه tu dois gérer واحد اللعيبات. هنا غتخدم على ال développement personnel ديالك، وال développement personnel تخدم عليه لمدى الحياه، زعما ماشي حاجة باش تلقى خدمة ولا ما تلقاش خدمه، وانت كتقرا ما كتقراش، خدام ما خدامش، avancer. développement personnel تخدم عليه، غتبقى خدام عليه sans faute. donc هاد اللعيبات هادو، ال développement personnel، les compétences، les langues، هذا الى اخره. ملي كتخدم على هادشي كامل، اش كدير؟ كتولي كتوسع هذيك الدائرة ديال المعارف ديالك، كتقرب و l'auto-formation. دا كنقول اش نسيت، l'auto-formation ضروري. راه كاينين les sites ديال e-learning، داكشي اللي قريتيه مزيان mais زيد عزز. او ما صاحبي des certifs فابور، علاش ما تضربهمش كاع؟ كاينين des certifs كاع 50 دولار، علاش ما الا قدرتي علاش ما ديرهمش انت؟ Coursera و edX وعيش الحياه. Skillshare كتخلص 24 دولار في العام، des formations ديال الحماق. علاش اصاحبي؟ développer راسك في هادشي. شوف عافاكم، تقول شي راه بنادم راه عنده Netflix، واللي ما قادرش c'est pas grave. شي اللي شي كاع انا نمشي معاك بعيد، ما عندكش، الله يحسن العوان ديال كل واحد. ما نقولش لك راه الانسان كياخذ داكشي قادر عليه. انا كاين des formations كنقدر ناخذهم، وكاين des formations اخويا كيجيوني غاليين راه ما كناخذهمش عادي. Coursera و edX déjà فيهم des courses، free courses هادو كتلقاهم. عندك OpenClassrooms، عندك قلبوا sur internet، راه كاين des sites اللي فيهم e-learning، فيهم لعيبات فابور. ما غاديش توحل في هادشي، ما غاديش توحل، ما غاديش توحل. donc هاد اللعيبات، l'auto-formation ضروري. ملي كدير هادشي كامل، كضرب les certifs، l'auto-formation، networking، ك développement personnel الى اخره، كتقرب الخدمة ديالك وكديماركا على بنادم اللي ما كيديرش هادشي كامل. لان بصراحة انا كندوي عليه، بنادم ما كيديرش هادشي، بنادم قرا، دوز امتحان، وتلقى كاع نسى داكشي اللي كنقرا وسوتنا، وكيمشي كيدفع صافي، ما عارفش، كيمشي وكيدفع وصافي. اما ملي كديروا هاد اللعيبات كاملين راه كتولي واحد اخر، راه كتبان هذاك ال RH ولا ال recruteur اللي غير recruter، كتبان كيضربك وهو طار، كتبان ليه انت ماشي بحال الاخرين. كتبان ليه اصاحبي على الطريقة فاش كتهضر. كتجي انت كتهضر مرتاح، ça bonjour، باق راق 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 راق، كدوي، كت présenter راسك بخير، ما كاينش مشكل، تايق في راسك، مش مرتاح، راه كيقول هذا مزيان، تيقول هذا مزيان. هنا غنرجع، انا قلت لكم هاد اللعيبات هادو، نرجع l'histoire. l'histoire هي كالاتي: انا ملي كنت في l'entrepreneuriat social كنت في ال GLM، ديك الساعات كنا actifs في ال GLM واللعيبات، وكان الدري صاحبي سيمو، كان ديك الساعة هو team leader à l'époque ديال l'FSD، وتعرفت انا وياه، وكنا شاركنا في compétition ديال Startup Weekend اللي كانت في خريبكة، بقينا اصدقاء صافي، بقينا اصدقاء حتى 2019. انا 2019، شوفوا ال plan اللي كيضحك. 2019 كنت هذيك الساعه، لا ماشي 2019 يا ربي، 2014 2015، هو كان lança واحد ال projet ديالو، كان عيط ليا قال لي: الساط راه بغيتك تخدم معايا في هذه. قلت لي: شوف، قلت لي راه ما عنديش الوقت دابا، كنقرا الماستر. recommandيت لي واحد الدري صاحبي، dédicace لي عبد القادر الطالب. قلت لي راه عبد القادر راه تا هو راه ناضي، تا هو راه غير نعطيك اللعيبات. مشى عيط لعبد القادر، خدم معاه، دازت collaboration واعره، داز داكشي زوين. دازت الوقيته في 2019، اش غيوقع؟ هذاك هاد الدري صاحبي خدم في البلاصه، بلا ما نبغيش نجبد السميه، mais الخدمة الاولى ديالي في ديك المؤسسه، هو مشى خدام تماك. كانوا كيقلبوا على accountant manager، عقلوا عليها، accountant manager. دوا ما عيطش لي انا، عيط للدري اللي يخدم معاه عبد القادر، الدري صاحبنا. قال لي: الساط راه كاين طن. الدري عبد القادر à l'époque حتى هو عنده شي لعيبات اخرين، des engagements ديالو. قال لي: انا ما عندي كيفاش ندير، شوف مع امين راه كيقلب. انا مالي؟ هذيك الساعة فاش soutenيت، عندك نهاري كيفاش؟ نهاري قهيوه، auto-formation، كنحرد. عرفتي ديك، شوف Gary Vee، الكتوبه ديال Gary Vee، Neil Patel، Seth Godin، اي لعيبة à l'époque. ديك الساعة في المغرب كان واحد ال show واعر سميتو Business بالناب، ما كنزقلوش. fiscale وكيدويو على ال fintech. كل مرة كيجيبوا intervenant في شكل، دواو على ال traction، دواو على ال UX UI، دواو على l'entrepreneuriat، دواو على ال marketing. كانوا واعرين دوك Business في النت، باش كنتفرج فيهم حتى هما مدخلهم بحال شي formation ولا كنديرها formation. كنمشي نتفرج في Business في الناب، كنمشي للقهوه، القهوة ديالي، كندخل e-learning، كنتكا Photoshop. بعدا déjà ال hard skills كنت هما كنديفلوبيهم. هاد العبد الضعيف، Photoshop، Adobe Premiere Pro، After Effects، دابا راه كنخدم بال AI، les outils اللي كاينين كاملين، Canva، اللي حبيتي، Illustrator، هادشي كامل كنعرف نديرو. كنت كنخدم بواحد ال VideoScribe كيدير animation، whiteboard animation، تا كنخدم به. خدم بزاف ديال ناري ال lighting كنت نطيحو. خدم بزاف ديال هاد اللعيبات. donc انا كان عندي نهاري l'auto-formation وهذا، كنت كنقلب chaque jour، كندخل les sites de recrutement، كندفع ليهم، كناكtualiser ال CV، كندفع ال CV، lettre motivation مع ال portfolio ديالي في كاع دوك الشيء اللي خدمت en freelance وكاع داكشي كنعرف ندير. كندخل LinkedIn خدام، كنلوح post chaque jour، كندير، كنقلب يوميا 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 يوميا. دابا دخلت LinkedIn ديالي، رجعت، مازال دابا شوية قلش، مازال actif فيه. عاد تلقاوني chaque jour كنت محرك في LinkedIn وكنت كنقلب. كنقول شوف، ولا حاجة وحده، راك عارف راسي باغي marketing، ما غنمشي لا اليمين لا اليسار، بوك marketing سالات. donc انا كنت كنديفلوبي راسي في هذا الشيء وكنقلب على هذا الشيء، ما كنتش كندفع لشي حاجة اخرى، ما كاينش كنحط ال CV وكنفرشكو، لا، واخا تجي ما عرفتش بغا يجيني، كندفع ال marketing، communication digitale، transformation digitale. انا هادو هو هنا فين كنلعب، هذا هو ال terrain اللي كنلعب فيه. donc انا هاد اللعيبات ما بقيتش كنديرهم، وكنت بديت واحد stage، واحد الدريه شي ايمان، dédicace ليها، الله يذكرها بخير، قلت لها راه كنقلب، باغي نتحرك شي لعيبه. قالت لي راه كاين واحد stage pré-embauche في cabinet ديال les études de marché. قلت لها هي مرحبا. مشيت هضرت معاهم 6 mois، هذاك هو تعلمت فيه بزاف ديال الحوايج. و dédicace ليهم، dédicace لعناد اللي كان big boss، و dédicace الفدوى اللي كانت هي ال manager ديالي، وكاع les collègues اللي كانوا معايا، عبد اللطيف، هادو راه كاملين عارفين راسهم. dédicace ليهم حيت دوك الناس ريحت، تعلمت معاهم بزاف ديال الحوايج. بعدا في les études de marché، فديك 6 mois اللي دوزت، تعلمت بزاف ديال الحوايج، من l'expression de besoin اللي كيدير ال client حتى heureusement جيت واحد الوقيته اللي كان واحد ال projet، جيت معاه ملي غيبدا وغيسالي. donc خديت بزاف ديال اللعيبات. après ديك الساعه، عشان هادشي كامل كنت كنديرو انا ديك الساعه، انا كنستاجي، عيط لي الدري صاحبي بو امين، ça va بخير طنطن. قال لي فين شادك؟ قلت انا راه كنستاجي، راه بديت معاهم، ما ضربتش معاهم ديك الساعه، كنت ضربت معاهم بديت 6 mois، قربت نكمل 6 mois. قال راه قربت نكمل 6 mois. قال لي الساط راه كاين واحد ال poste طن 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 طن، واش فيك ما تحرك؟ قال لي لا وريتهم اللعيبات ديالك اللي كدير في يوتيوب. نرجعوا ليها، الفيديوهات اللي كنت كندير في يوتيوب. انا بديت شي ساعة المحتوى في 2014. انا عندي واحد ال chaîne YouTube ديالي، عبد القادر الطالبه، هو اللي كنهضروا عليه، dédicace ليه، سميتها تحرك، كرينا انا وياه في 2014، كنا صغار كبرنا فيها. قال لي راه داكشي اللي كدير طن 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 طن، راه وريتو لهم، راه عجبهم. كنت كندير ال voix off ديك الساعات في شي فيديوهات، سوا كنبانو سوا كنديرو انا وياه script، voix off الى اخره. قال لي واش تجي عندنا، واش tu es intéressé؟ صيفط لي ال CV ديالك. قلت لي intéressé، تبسطي، قلت لي معاك عشيري، صيفط لي ال CV. باق ال CV قديتو الرق الرق، باقي عاقل، صيفطتو لي اليوم غدا rapidement عيطوا ليا، مشيت l'entretien. الاصدقاء، باش نقول لكم، انا قبل هاد l'entretien دوز بزاف ديال les entretiens اللي كانوا دازو مزيان، وكانوا شي وحدين اللي كنت vraiment باغي نمشي ودازو مزيان و finalement مشيت. c'est pas grave، c'est pas grave، كيبقى فيك الحال. واحد هذا كتشرب عليها نص نص ولا اتاي كتزيد. انا الاخوان، انا profil anglo-saxon، English، I speak English very well à l'époque، ماشي دابا. دابا كنهضر français مزيان، mais à l'époque كندوي على 2019. 2019 ال français ما غاديش نعبر، ما ندخلش، ما عنديش français ديال l'entretien، غنبقى لا، ما كانش. دخلت، السلام عليكم، السلام. السيدة تاهي الله يذكرها بالخير، يلا بغات تسولك بلاتي. قبل ما نبداو هاد l'entretien، قلت لها انا عارف راسي علاش جاي. قلت لها انا je maîtrise هادشي، قلت لها je maîtrise ال digital، je maîtrise طن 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 طن. bon، في ديك الساعات انا je maîtrise في داك الشيء اللي كان عندي في مخي في هذاك الوقت، بداك الشيء اللي كنت انا كندير ال description ديال ال poste وداك الشيء اللي هما طالبين. قلت لها ولكن انا je préfère الا كان ممكن هاد l'entretien غندوزو ب l'anglais. قلت لها نقول لك علاش، قلت لها لا دوزتو بال français، قلت لها نبقى داير effort باش نكمل الجملة باش نقولها لك، و finalement ما غنبين حتى 1% داكشي كيعرف. قلت لها اولا ندوزو معاك ب l'anglais وبالدارجه. قلت لها واخا ما نتهزش، ولكن راه دويت على راسي. عجبها الحال، قلت لها ما كاينش مشكل. قلت لي ندوزو ب l'anglais، دوزناها ب l'anglais، طق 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 لعيبات. عجبها الحال، قالت لي بلاتي. عيطات لهم، هما كانوا ديك الساعة في deuxième étage، داك في ال ressources humaines. قالت لهم هذا السيد راه مزيان، انا كنروكوموندي، واش يدوز next step؟ قالوا لها قول لي طلع. طلعت، دخلت، هي بريفاتهم، قالت لهم راه الدري راه l'anglais طن طن طن. باقي عاقل، دخلت. اللي غتكون ال manager ديالي، dédicace ليها هي كنزه، الله يعمرها دار، تعلمت منها بزاف الحوايج. و كانت ثاني ديك الساعة كنت خدمت معها في دوا اول manager، كنزه كانت ثاني manager اللي vraiment من الاحسن les managers كاينين زعما. دخلنا، دوزت لي هي يورغان، دوزو ليا ب l'anglais ويورغان dédicace ليه هو à l'époque، هو دوز ب l'anglais مزيان. ريحنا، السلام السلام، قلت شوف ندوي معاك English Arabic، دبر راسك، قلنا شنو كاين. بينا كندويو، دابا يورغان اش غيدير قبل ما يدخل معايا في اللاصق؟ دابا لقاني في يوتيوب، قال لي نتايا هاد la chaîne YouTube تحرك، اش كدير فيها؟ قلت له كندير développement personnel، motivation، e-learning، كاين اي information عندها une valeur كنبارطاجيها الى اخره. دويت على les programmes d'échange، دويت على ايسا كيفاش تجي برا المغرب، دوينا ديك الساعة على Startup Weekend، كيفاش تشارك في Startup Weekend الا كانت عندك idée projet، e-learning، دوينا بزاف د اللعيبات زوينين. قال لي شنو هما les speakers اللي كيعجبوك دابا في العالم في ال motivation؟ قلت لي دخل شي عندي 20، قلت لي دخل عندي ال terrain. قلت لي Gary Vaynerchuk. الي وقت ديك الساعات، هو باقي دابا صراحة Gary واعر. قلت لي Gary Vaynerchuk، Eric Thomas، سميتو ذاك الاخر اللي معروف، Awaken the Giant Within، سميتو Tony Robbins. قلت ليه كان Tom Bilyeu. كانوا بزاف ديال ال speakers واعرين. قال لي وقال لي Gary Vaynerchuk تفرجتي في، وفي راسكم قسما بالله لا تفرجت في ال séminaire الاخر اللي دار، اللي هو يسولني عليك، تفرجت فيه. قال لي شنو عجبك في ال séminaire؟ قلت لي واحد اللعيبة كان قال دوا على Gary في وسط ال séminaire ودي ماركاتني. كان كيدوي كيدوي كيدوي، واحد هو اصلا كيدوي émotionnel ولعيبات، بواحد الوقيته دوا بانت فيه اصاحبي، بانت فيه émotionnel. كان قال there is no reason to do shit you hate. قال to do shit you hate. وانا هاد اللعيبة ماركاتني صراحه، هاد اللعيبة عجباتني وقاصتني كيفاش هو قالها. ولا قلت لها يورغن، قلت لها عجباتني هاد ال partie هادي اللي قالها، عجباتو. قال لي انا تفرج فيه. بدينا دوي على la motivation، دوينا على الخدمه. عاد قلت لهم انا comment je vois les choses. وديك الساعة Gary Vaynerchuk في les réseaux كان كيدوي على setup، jab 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 right hook، كان واحد الكتاب ديالو، كيفاش انك الانسان l'audience ديالك ما خاصكش تسباميهم les messages push، c'est la communication push، c'est mort. دابا c'est pull، بنادم عطية la valeur عاد سولو، عطية واحد 3 posts ولا 2 posts ولا je sais pas ديال la valeur ajoutée، عاد ديك الساعة تقول لي ولا بغيتي تشري produit هو راه كاين. donc ماشي من الاول شري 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 شري، عطية عاد سولو، عطية بعدا عطية. حتى ديك الساعة تيقول لك هذا السيد هذا راه كيبارطاجي معنا الى اخره. وكان كتعجبني واحد الجملة شهيره، كيقول لك each company should be a media company، يعني ما خاص اي entreprise خاصها تكومونيكي بحال راه هي entreprise média. donc الناس، ال comportement وال mindset ديال الناس اللي في les réseaux sociaux داخل كيقلب على la valeur، soit entertainment، soit قرايه، soit دوا ديال do it yourself، how to do it، soit اي لعيبه. هذا هو ال plan. donc هنايا هذيك ديال do ما بغاتش تخرج ليها، mais هذيك ديال اللعيبات ديال les travaux ديال كيفاش ديرها في الدار، how to do it yourself واللعيبات. دوينا على التوشيات، عجبا. قال لي لا lancer produit، قلت لها كيفاش هي la stratégie ديال la com في ال digital اللي غندير، غنتبع طان طان طان، هادشي مزيان، مرتاح، كاينش مشكل، امور مرتاحه. كنت هي la même chose، داز داكشي كلشي مزيان. تكونفوكيت l'entretien الثالث، حتى هو داز مزيان بخير. خدمت، وكانت هذه هي البداية ديالي في الخدمه. وقسما بالله الا كاع هادشي اللي الصباح ولا كنقول لكم الى هو اللي وصلني لهاد الخدمة هادي، les compétences، le réseau. حيت انا واخا داك الدري صاحبي روكومونداني، كون ما كانوش les compétences، l'auto-formation، ما حيت هادشي بزاف ديال الحوايج اللي انا عارف ما قريناهمش في la fac. oui، la fac قرينا c'est quoi marketing، قرينا management، قرينا هادي، قرينا بزاف ديال الحوايج plus ou moins niveau macro، ولكن كاينين some other skills اللي خصو ما تقراش في la fac اصاحبي. جوجل ما تقراش، Meta ديك الساعة ما كانش Meta، Facebook Ads ولا Google Ads ولا Google Analytics ما يقراوش في la fac. انت تقراه. ما غاديش انا ماشي نخدم انا في ال marketing في ال digital ويسولني على ال analytics نبقى نشوف فيه، ولا Google Ads ونقول لك كيعرفش نلونسي campagne في Google Ads ولا Facebook Ads، ما يمكنش. donc هادشي كتقراه لراسك، compétences، les événements على ود networking، soit les événements، soit ال parascolaire، soit اي حاجه، ال personal branding، دخلوا LinkedIn، ديروا la création de contenu، بيعوا راسكم، وال networking. Networking، networking، networking. وقسما بالله ديروا هادشي كامل وثقوا في الله سبحانه وتعالى وثقوا في ال process، غتخدموا موت مزيان، تخدموا موت مزيان. ودابا راه ça dépend، راه كاينين des مثلا développement UX UI ولا design ولا développement informatique ولا la prod، راه ما تحتاجش، راه تقدر انت صاحبي تخدم. دابا مثلا انا كندير اليو اكس يو اي. اليو اكس يو اي، الناس اللي ما عارفينش، هو اي application ولا site web فاش كيبغي يتصاوب كنصاوبوا ليه حنا. كنقولوا هذا ال client une fois يدخل وهو غادي مثلا يحل ال compte ديالو ولا غيدير واحد l'action في التليفون في هذيك l'application، حنا كنسهلوها عليه شنو هو داك le parcours اللي غيدوز منه. وال UI هو l'interface، bouton نحطوه هنا ولا نحطوه هنا، هذا les couleurs هما هادو. دابا انت UX UI راه تقدر تمشي دابا تشوف des projets اللي كاينين déjà وتعاود تخدمهم بطريقتك، وقول لهم انا comment je vois les choses، وديرهم ك use case و publier هم sur LinkedIn. الا كنتي designer لعلك ترضى، راه كاين Behance، LinkedIn الى اخره، صوب الوح. كنتي كدير la prod، صوب الوح. كنتي كاع في le digital، créer انت page مثلا، صوب الوح. بين خدمتي قبل ما تخدم، showing your muscles اصاحبي. راه داروها Art Caustic، Art Caustic à l'époque راه داروها، راه كانوا كيجيو كيكريو لك الحماق، les animations وهذا. كتقول كتجي الشركة تقول خويا بغيت لي انا بحال هذا الشيء، هادشي اللي بغيت، الشيء اللي كديرو درت انا بغيت نديرو، واش فهمتي؟ Donc هذا هو ال plan. كنتي développeur، صاوب des sites، صاوب des applications، دي حطهم في LinkedIn، بيع راسك، يكون عندك un dossier يا صاحبي. ملي غتمشي واحد النهار لشي événement غتلاقى مع شي واحد تقول له انا شنو كنعرف ندير، طف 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 طف، ها هي، ها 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 اش بغيتي. ماشي نعرف وصافي انا كنعرف، لا، كون proactif وطحن. وقسما بالله كنقول لك دير هادشي كامل، دير هادشي كامل وقول لي ما تلقاش خدمه. ما يمكنش، impossible، pas logique. غتلقى خدمة الصاد، غتلقى خدمه، غتلقى خدمه. وهذا ما كان الدراري. الا وصلتي لهنا دابا راه شي 30 دقيقة ولا ما شحال. بغينا نقول زعما تخلي لي شي كلمة في commentaire. شوف عافاكم، اللي وصل لهاد الدقيقة 31 يقولها ليا. اش بغيت ندير بحال اللعيبة اللي كيدير فاروق لايف، الا وصلتي لهنا خلي بي سي ولا خلي شي لعيبه، كيما طاحت لي شي كلمة في راسي. الا وصلتي لدابا، دابا دقيقة وصلتي هنا، قول لي وصلت اللعيبة اللي برصاتك، راه وصلت لهذيك الدقيقه. وهذا ما كان الدراري، و اللي abonné تابونا، like، commentaire، قولوا لي الدراري كي جاتكم الحلقه، متفقين ما متفقينش، عندكم des idées، عندكم افكار، بغيتو شي لعيبات اللي ندخل نديفلوبيهم اكثر، قولوا لي، خليو لي في commentaire. وهذا ما كان، والله يسهل على الجميع، وان شاء الله عيد ثق في الله سبحانه وتعالى ودير اللي عليك وثق في process وغتوصل كاع les objectifs اللي باغي توصل لهم..